بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زوج الأرواح بالأشباح وأحل النساء وحرم الصفات. آمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بين لنا الحرام والمباح وعلى آله وأصحابه الذين هم أهل الصلاة والفلاح. آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المنزل على نبيه المرسل: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من أموالكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق رسول الله في مقاله كما قال. الحمد لله. According to High Command of Allah Almighty, and as a follower of the Sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, by permission of our Grand Sheikh, in front of witnesses, I will accept a marriage from mother's name, Habiba. Habiba, daughter of Habiba, Zinat. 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 To be your wife here hereafter. Yes. You accepted her. Yes. You accepted her. Yes. Keep her gently. You are witness? Yes. You see that according to High Command of Allah Almighty and as a follower of the Sunnah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam and by permission of our Grand Sheikh in front of these witnesses, are you accepting a marriage from the son? Margarita. Margarita. Abdullah. To be your husband here and hereafter? Yes. You accept it? Huh? Yes. Your witnesses? Yes. Biz zahi aklın kâhileni. Böyle elini al. Böyle. Böyle. Biz zahi aklın kâhileni. Ya Rabbi sen kabul et. اللهم اجعل هذا العهد ميمونا مباركا. آمين. اجعل بينه ألفة ومحبة وقرارا. ولا تجعل بينه نفرة ولا خلة ولا كرارا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وابن حواء عليهما السلام كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بين سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله تعالى عنها كما ألفت بين سيدنا علي رضي الله عنه كرم الله وجهه أبينا سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عن وردها كرم الله وجهها. اللهم أعطي له عمرا طويلا أولادا صالحا وأولادا صالحا ورزقا حلالا طيبا وارزقهما عملا صالحا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بحرمة ما نزلت عليه سورة الفاتحة. اللهم صل. الله makes it a blessed marriage. آمين. تبارك الله. مبارك.